بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني متتبعي قناة عبدو، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وفضلا وليس أمرا أطلب منكم الاشتراك في قناتي والضغط على الجرس حتى أتمكن من مزيد من العطاء، وشكرا لكم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. إخواني أخواتي متتبعي قناة عبدو، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سأشرح لكم في هذا الفيديو كيفية إصلاح هذه العجانة، عجانة العجين من نوع بوش الذي لا تعمل. كما سنلاحظ فإنها اسمعوا هادر الصوت المحرك، ولكن المحور العجين لا يتحرك كما تسمعون. لكن المحور لا يقوم. والآن سأحاول فتحها لأتفقد ما بداخلها، وسأحاول إصلاحها إن شاء الله. سأحاول معرفة نوع العطب الذي أصابها. كما تلاحظون هذه هي أدوات العمل. كما تلاحظ بأنها اللوالب التي لديها تفتح بهذه النوع من اللوالب الخاصة. هذه هي اللوالب التي سأستعمل لفتح هذه البراغي التي بداخلها كما نلاحظ. الآن سأقوم بفتحها، وهذا هو قياس المفتاح الخاص بها، قياس رقم 20 كما نلاحظ. وللتذكير فقد قام صاحبها لإيداع عند مختص في هذه الآلات ولم يعرف إصلاحها، وسأقوم أنا بمحاولة ثانية إن شاء الله، وأجرب حظي لعلي أتمكن من إصلاحها. فأنا قمت بفك البراغي جميعها، وقد فتحت كما نلاحظ. هذا هو الداخل كما تلاحظ. هذا هو المحرك، هذا كل شيء ما بداخلها. والآن سأحاول معرفة ما هو كائن بداخلها. سأفسح جميع الأجزاء حتى أتمكن من معرفة أين العطل. كما نلاحظ المحرك يدور، ولكن المحور لا يتحرك. المحور لا يتحرك بتاتا. الآن سأحاول إيقاف المحرك. الآن سأقوم بفتح هذا الغطاء لأعرف المكان المتصل بالمحرك لماذا لا يدور المحور. الآن سأقوم بفتحه. ويدر كما قلت لكم بأنها قد سبقت أن فتحت عند شخص آخر. لقد أخذها أصحابها إلى مصلح الآلات قبل أن أفتحها أنا، لذا أجد بعض البراغي ليست في مكانها. كما قلت لكم سابقا، هذا مفتاح هذه البراغي رقم
20. لكن البلاغة الذي فتحت فيها هذا البرغي هو ليس هذا مكانه، هو هنا. أخذوا من هنا وألصقوه في هذا المكان، لم أعرف لماذا. فأنا قد قمت بفتحها كما تلاحظون. هذه هي التي تكون هكذا، قبل هذه تكون هذا هنا. هذا مكانه. والملاحظ أن هذا هو الجزء الذي يدور بواسطة هذا المحور. كما لاحظت بأن هذا الجزء قد تآكل بعوامل العمل المستمر، لأنه مصنوع من البلاستيك. وكما تلاحظ لقد تآكل هكذا. سأحركه بيدي إنه لا يتحرك. كما تلاحظون لا يدور تماما، يدور قليلا. أما حين يكون مضغوطا فلا يقدر على التحرك. هكذا يدور، لكن لما يكون مضغوط لا يتحرك. الآن سأحاول إصلاحه. الآن سأقوم بتنظيف هذه الأجزاء من العوالق العجين، من بقايا العجين الملتصقة بها، العالقة بها كما تلاحظون، الذي تعيق حركة هذه الأجزاء كما تلاحظ. سأقوم بتجربتها مرة أخرى. كما تلاحظون بقايا العجين الملتصقة بهذه الأجزاء. الآن سأقوم بغسل هذه الأجزاء بالماء والصابون مع الاستعانة بفرشاة الأسنان حتى أتمكن من إزالة العجين العالق بهما. الصابون وغسل الأواني. بسم الله. مع الاستعانة بالسكين أو باللولب لإزالة هذه الأوساخ العالقة بها كما تلاحظون. لأن هذه الأوساخ تعوق دوران المحور. هذه لا أجب الاحتفاظ بها. كثرة الأوساخ كما تلاحظون. هذا الكاوتشو يجب أن يرجع إلى مكانه. هذا هو مكانه هنا. الآن سنمر إلى الأخرى.
وكذلك كما أقوم بالاستعانة بالسكين لإزالة هذه الأوساخ كما تناهي أو العجين. هذا هو العجين العالق بهذه الأماكن. دقيق. كل هذه المسائل تعوق حركة الدوران. ثم ننظفها بالفرشاة، فرشاة الأسنان. كما تلاحظون الأماكن الصعبة إما بالسكين وإما بهذا اللولب. كذلك هذا الجزء هذا إنه مليء بالعجين كما نلاحظ. هذه الشوائب كلها تعيق دوران هذه الأجزاء مع المحرك. كذلك هذا الجزء، هذا المحور اللولبي. حتى تتمكن أسنان اللولب المحرك مع الالتحام بهذا اللولب. فأنا قد نفضت أجزاء الطحانة، أزلت جميع الشوائب التي كانت عالقة بها كما تلاحظون. هكذا. الآن سأقوم بتشحيمها ثم تركيبها في مكان كل جزء في مكانه هكذا. انتهيت من جميع الأجزاء. الآن سأقوم بإعادة تركيبها. الملاحظة هنا هذه الأسطوانة التي
التي تكون في هذا المكان لقد تآكل جانبها بعامل الاحتكاك مع اللولب المحرك الذي هو من حديد. بفعل دوران الاحتكاك تآكل، وأضفت هذه القطعة من الكاوتشو حتى يكون دورانها جيد. وقد أخذتها من هذه عجلة الدراجة. لقد أخذت قطعة من هنا على هذا الزواج، سأريكم كيف. أخذت قطعة على هذا الشكل وألصقتها رغما عنها في هذا المكان حتى أعوض القشرة التي تآكلت. سيكون عملها فعالا. والآن سأقوم بتشحيم الأعضاء المتصلة بالمحرك والذي تدور الذي تتحرك. سأقوم بتشحيمها بشحم السيارات كما نلاحظ. هذا هو شحم السيارة. وسأقوم بتشحيم جميع الأماكن التي لها صلة بالمحرك والتي تدور. على سبيل المثال هذا المحور، هذا هو محور المحرك الذي له صلة بالأسطوانة السالفة الذكر. هكذا. والآن سأقوم بتشحيم هذه القطع البلاستيكية التي لها صلة أيضا بالمحرك والتي لها دور في تحريك هذا محور العازل. هذه الأسطوانة ها هو مكانها، وهذا هكذا على هذا الشكل. الآن سأقوم بإرجاع هذا الغطاء أيضا إلى مكانه. قبل أن أرجع الغطاء إلى مكانه لابد من إرجاع هذه فحم دوران إلى مكانه هكذا. هكذا على هذا النحو. الآن سأقوم بإرجاع البالغ إلى مكانها. أنا قد انتهيت من تركيبها كما تلاحظون.
نسأل بالتيار الكهربائي إنها تعمل.